مش هرد عليك هنا. رد عليا فين؟ هرد عليك فين؟ استنى بس. فين؟ هرد عليك فين؟ المكان اللي انت فيه. ها؟ المكان اللي انت فيه. كلام هجص هجص. والله بتهجص. والله بتهجص. هتقع يا ابني، هتقع واحده واحده. اهدى ولا فاهم حاجه. لا لا يحكملك امسك الكلام ده. ده اثبته. دول على سند نايم. لو كده ليها ده شخصيه 60 بلاغ ايه؟ خلاص ايوه هذه 60 بلاغ يا سيدي. هجيبهم لك بكره الصبح. موضوعاتهم ايه؟ موضوعاتهم لو حضرتك طلعت في المجلس هنا ايوه قلت عليا انا بلطجي. ايوه الادب. ما انت فعلا بلطجي. شكرا. لا لازم ده كلام حضرتك فين الكلام ده؟ لا اثبت. قال لي يعني قال لي بلطجي. كمان ايه؟ قال ايه؟ احترم كل الناس. لا من فضلك قال ايه؟ ايه تمام. يا فندم قال ايه؟ يا فندم انا بسالك قال ايه؟ لا حضرتك سمعت ولا ما سمعتش؟ يا بنت سمعت ولا ما سمعتش؟ يا بيه هو خلاص صوره وبيشتغل. انا ما قلتش. كمان ايه؟